نعم، دابا الان انت علاش كنتي متواجدة في l'hôtel؟ انا ديك الساعة مشينا غير انا غير هكا بحال كنا غير نتقهوى، ماشي شي حاجه، ما كيفاش بغيتي كنا غير تتقهوى؟ جالسين. نعم، علاش كنتي تتواجدي في القهوة؟ تتواجد الفاسة، تتواجد على كل شيء، اي حاجه، طريقه. انا ما عندي ما نخبي. تتواجد الفاسة، تتواجد اي طريقه ديرها بالسيف عليك، دير اي حاجه. يعني نتوما كنتو تتواجدوا تمايا؟ اي حاجه، ما درتش راه نخدم، ما درتش راه نديرو عليك، حيت علاش كي تنصوب في داكشي غيطلع لي تينا، غيطلع واحد اخر. ما خصهمش هادشي يكون، خص هادشي يتجمع، حيت انا من اصلا وقع لي مشكل وهادشي ما كاينش اللي يتعاون معايا فيه، وصافي ملي شفتو ديك الحالة ما خص هذاك السيد خصو يتعاقب، والبنات ما خصهمش تضربوا بحال هكا. نتعاونوا في اي حاجه، البنت ما بقالهاش الجسم ديالها اللي غادي دير، حيت علاش داز عليها العذاب. دابا نعتذر، دابا بالنسبة انت كنتي قلتي تتواجدي تمايا لان كنتو تتبيعوا راسكم. تبيعوا راسنا، ما خدت. تتبيعوا الجسد ديالكم. باش ناكلوا نهزوا وليداتنا. عندك وليدات؟ عندي ثلاثه، باش نخدموا، باش نديروا اي حاجه، بالسيف عليك دير هادشي. شحال هذه المدة وانت على هذه الحالة؟ دابا تكون دابا شي 8 سنين ولا 9 سنين دابا. 8 سنين ولا 9 سنين انت نفس الحالة هكا، كتخرجي في الصباح؟ نخرج الصباح ولا بالليل، اي حاجه، نخرج بالليل، الصباح، في اي وقيته. هما كنبقاو الناس بالليل كنمشيو، ما نكذبش عليك. فين تتمشيو بالضبط؟ كنمشيو لحالات بحال هكا. البارات، البار، وتتعرضوا للاجساد ديالكم. ما عندناش شي حاجه، شي صنعه، ما عندناش شي مدخول اللي غيدخل، ما عندكش حتى والديك اللي غيجيو، حتى هما محتاجين. عندي جوج وليدات، كي غادي ندير؟ وما تتخافوش يتنقل لكم شي مرض جنسي؟ الفقر ما خلاك تفكر في حتى شي حاجة اخرى. ما كناش حنا نكونوا بديورنا، حتى حنا مرتاحين، ما عندناش شي خدمة محترمه. شحال تربحوا من هذه المهنة هذه؟ كل مرة واش، كل مرة واش. مثلا؟ كاين اللي تهلا فيك، كاين اللي يديك وكرفسك كاع، كاين اللي يديك وما يعطيكش. كاين بزاف ديال الاستغلال موجودين فيه، بزاف بزاف. كاين اللي كتاكل العصا. شحال تقريبا، شحال في المتوسط، شحال زعما تتاخذوا عمولة؟ ولا مرة 400 درهم ولا 300 درهم. في النهار؟ شي مرة كاع ما كاين والو كاع، شي مرة كتقول يا ربي غير نرجع بصحة سلامتي يا ربي. وشحال مرة تتمارسي الجنس في النهار؟ جوج، ثلاثة المرات. نعم، كاين شي طالبه انايا الناس وهادشي ما يخرجش بلاد برا. عمرها دقات بابكم شي جمعية قالت لكم ولا جاو؟ اول مرة تلتقيو مع جمعيه؟ اول مرة. المخزن ديالنا كنمشيو عندهم ما كيقبضوناش حقنا، ما غادي نشوفو جمعية فين. هذيك المنطقة ما فيهاش كاع شي جمعيه، ما كاينش شي مساعدة كاع، غير الاستغلال الجنسي هو اللي كاين. الفوت فيه الجناس، كلشي كيخرج، ما كلشي كيخرج، ما كاينش الخدمة عندنا. ما كايناش عندنا شي مصنع فين نخدمو، فين نتحركو. يعني ارفض كل هذا عاره؟ كله دعارة، كلشي البنات اللي ما كاينش شي وحده اللي خدامه، كلشي البيران، كلشي تيتبع، ما كاينش شي مصنع فين غادي نخدمو ولا فين نتحركو، ما كاين حتى شي حاجة، غير لوطيلات، غير لوطيلات اللي كاينين. مريم. لا خويا، ما نكذبش عليك، ملينا هاد الحياة، ملينا هاد الحياة. شحال من خطرة كنطلبوا الموت، تنقولوا الموت ولا هاد العيشة هادي. علاش كيدوز واحد الظروف باش نقول لكم الصدر، واخا نكونوا مفهمين راه ما غاديش تعرفوا جميع انواع التأديب ديال هادشي ديال فهاد الطريق هادي اللي حنا غاديين فيها كدوز علينا، وتنقولوا ماشي مشكل، ما عندناش منين، ما عندناش. دابا نتوما واش كاريه في ارفود ولا شنو؟ شحال كاريه؟ وانا كاريه مالين دارنا، كاريه انا في الرشيديه، عندي جوج وليدات وعندي خايب معاق وما عنديش با سامح فينا. انا اللي هازه، انا هي الراجل ديال الدار، انا هي كلشي. ما عنديش شي حد كاع اللي معاوني ولا شي خويا كبير ولا شي اختي. شحال من مرة تم الاعتداء عليك جسديا، ماشي الجنس، يعني ضربك شي واحد؟ مرارا، عدد. شحال تقريبا؟ غير مؤخرا بعدا راه واحد انا وياه نيت في الرشيديه، ولكن واخا هذاك الحمد لله خداو لي الجزاء ديالي في الرشيديه وتعاقب. ما ارفض راه ما فيه مخزن، ارفض راه كنمشيو عندهم ما كيتصنت لك اياه، ولكن المورا فاش كتمشي ماشي غير انا الاولى، عدد البنات صافي حتى كنقولوا هادشي دار عاوتاني، صافي كتبراي تمشي تجلسي في حالك. مريم، شنو النداء ديالك مريم؟ النداء ديالي هي هاد السيدة تاخد الحق ديالها. اختي بغيتها تقبض الحق ديالها، بغيت اي بنت خارجه في الطريق تقلب عليها تخدم فاش نقسم الله ما عندها ما دير. حيت هادشي ما شي طريق باش ما دايرش، حنا عارفين وما دايرش، ولكن ما عندناش كاع مجهود، ما عندناش الجهد اللي غادي نديرو شي حاجة، ما كاينش شي مساعدة، ما كايناش. كانت المساعدة هادشي ما يكونش، غادي قلات انا.